المشاهدة. سمحوا لي شحال ما عملت فيديو، جبرتيني ماشي نعمر الماء في جهة خندقور. شميشة تبارك الله والطبيعة، شوف شوف تبارك الله على شميشة والطبيعة. شوف خسارة كاين الكحط هنايا، كاين الناس اللي عامله الفلاحة ديالها. سمحوا لي بزاف المشاهدة. شوف شوف سمحوا لي بزاف المشاهدة. هاد خندقور كيعجبني نعمر فيها الماء، انا كتعجبني هنايا الدنيا واخا بالغيص ماشي مشكلة. حليتينا في البادية ما تقولش في طنجه. هاد العين في جهة خندقور، هاد العوينة هادي الدنيا بغايصه، ما تقولش في اللب اشقر طنجه. عوينه تبارك الله، ولا عليه نقرب لها. كاينه الناس هنايا عندها الفلاحة ديالها، عندها الربيع، النعناع، قصبور، عندها الفلاحة ديالها هنا عاملين الشلاضه ديك الخاص، الشلاضه كاينه كاينه كاينه، الخيورات موجودين. الحمار تبارك الله معمرين بالماء، هاد العوينة كيعامروا من الناس الماء بزاف. واحد خانه تبارك الله عنده الخير ديال البطاطا، الخير الخير هاي الخير. الدنيا مزرعة بالبطاطا، شو تبارك الله الخير. انا جبرتيني على انه وصلنا للعين معمرها بالحجارة. شو واحد الديكور هنايا، شوف هاد الجبل تبارك الله قداش. المشاهدة تفرجوا، ما فيها والو، لا ديك ما فيها والو، لا لازم يبارطاجي شويش، فيها حتى شي حاجة. انا جبرتيني قريب. هذيك العوينة تبارك الله اللي كيعمروا منها الالوفات ديال الناس، ها هي خندقور، هي هذه العوينة اللي كيعمروا منها، ديما تعمر منها تبارك الله، دايما كتخاويه دابا عمراتها. شوف على جبل.